السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ وياكم اخوكم ايمن مولي وفيديو جديد. طبعا يا جماعة الخير، اليوم 2025 شهر تاسع، باليوم يوم 6، صح ولا لا؟ 6 بالشهر، صح ولا لا؟ صحيح. 6 بالشهر اليوم. طبعا بعد اشهر ومعاناة وجمعت فلوس حتى ارجع واكمل الغرفه. طبعا ما لكم غرض بالصلعه، اليوم الجو محترق اليوم. طبعا صور لي هناك، صور الخبطه، هاي الخبطه بفلوسي، هاي الخبطه بفلوسي، هاي انا اشتريتها، هاي انا اشتريتها. وهاي مثل ما تشوفون هذا ولد عمي السباع ولد السباع. طبعا للتذكره هذا الكلب، حتى هاي بعد ايام وشهور وسنين اتذكرها وما انساها للابد. هذا الكلب متفقين احنا من العصر اكل خرا، من الصبح مراسله، من الصبح مراسله، ما يجيني الا الساعة ب7. ليش؟ عنده لعبه، يعني اللعبة احسن من عندي. هاي حتى لا انساها، ومش لا شلعت من القاع. بس هذا نوني الكلب، بس هو اجاني اصغر واحد بيهم، اصغر واحد بيهم هو الاجاني. ها اجاني خطيه من العصر هو والكانك مالته. طبعا صح هو قزم بس عنده غيره، عكس هذا طوله طول النعال وكل شيء ماكو. طبعا هسه راح ادليكم السيراميك شنو اخر التطورات صارت بالغرفة. تعالوا وياي، وخر وخر. شوفوا هذا اخوي الكبير، شوفوا اخوي الكبير جاي يسوي، شوفوا. طبعا انتم ما لكم غرض هسه تقولون ما يصير منات بدون بالسيراميك، لازم تبدون من الاخير. ما ادري ما ادري، هو اخوي يقول منا، صح ولا لا؟ ابتعد عني فدوى اروح لك. ها شوفوا هو يقول منا لازم نبدي. انت احكي. هذا حميد، امشي حميد، هذا حميد هو يستحي طبعا، هو يقول انا رجال اخاف البنات يشوفوني ها وينعجبن بي. هاي الصدق. صباح العنبر يا حلو، ممكن النبرة؟ طبعا هاي شكل مال السيراميك، صور شكل مال السيراميك، صور اياه ب 95,000. طبعا هو ما واضح يعني كلش، ان شاء الله ان شاء الله يعني من يصير ضوء هاي. المهم ان شاء الله لازم نكمل ونسوي ترتيبات، مثلا نوصل عند نوصل هاي راح اراويكم شكلي، راح اراويكم الترتيبات. طبعا يا اخوان هسه راح اراويكم احدث التطورات والاشياء اللي وصلنا لها. طبعا اول شيء قبل لا اراويكم وين وصلنا وشنو كملنا، طبعا عندنا هذا الاخ، صور لي. ابتعد عني فدوى اروح لك. هذا الاخ حموضي زعلان، طبعا انا نحكي لهم، انا اشرح لهم. طبعا الله بالخير، هذا الولد انا متفق وياه مثل ما قلت لكم بداية الفيديو من الصبح على اساس يجيني، خابرته وحكيت وياه وهاي ها هو طبعا زعلان طب مرض الحكي. الصبح قلت له يابا تعالي تعالي انت واخوك وجيبوا وياكم رجال حتى نجيب القرار، ننقل غمض حتى ندخل الغرفة. الحبيب عنده لعبه، عنده لعبه الحبيب. قلت له تقريبا عندك عماله يعني هاي داخله طوبة ومتونس وهاي، وهاي الخطية صار لي هاي الخطية. على راسي على راسي على راسي على راسي. جاي من العصر جايب الكرك مالته وجاي، هذا ظل يلعب طابة ومونس روحه وجاي الساعة ب7 انا ب8، يعني بوقت متاخر بالليل. هسه مثل شوفت عينكم الدنيا ليل، جاي الحبيب يشتغل لي عماله. زين انت روحك طالعه بالطوبه وجد جدك مسلك بالطوبه وكاتلك بالطوبه، تجيني اخر الليل تقول عماله انت لوتي، انت لوتي بعد ما مدلل احكي. شوف صور لي وجهه، صور لي المعاني، صور المعاني، ضايج. طبعا يا جماعة الخير هسه مثل ما جاي تشوفون جاي نسوي بالسيراميك. طبعا انا هسه مثل ما تشوفوني قاعد ومتربع او احاول اني اضبط النقشة مالت السيراميكا الاولى ويا السيراميكا الثانية. طبعا هو ما يصير، وبخالتي هم قال لي ما يصير لان كل نقشة تختلف عن الثانية، بس انا عنيد يا اخي، شو اسوي انا عنيد باع الصلعة مالتي. المهم يلا هنا نرجع الصالح. والله اقول على المصلحة. يا خرا يا خرا خرا من المصلحة هسه والله حسين خلا كسر ال PC والله. فنك. والله كسر. دافع فلوس انا فنك. هذا فلوس. لا دافع فلوس انا. ها جايبه لك بس محطين نوني. خرب نوني ابو بحلقة. بعد بس هاي. هي مكسورة بعد شو اسوي؟ هي ثلاث قبل قاع. يا راح توصل للنص، هذا وصلت للنص. انت وايد لفيتها. جيبها بيومك. ايوه. صوت جاي طالع ما في هسه. قلت لك جيب بس. دخلي بحلقي شنو السالفة؟ اوه والله عندي فكرة فيديو ماين حلوة على التيك توك. شنو؟ شلون اقول لك انك تنززني وتطقني بشيء بس ما يجي بيجي وانا اقول لك ابو دان. إيه؟ ابو دان يقول لك امي ها وتطقني بالطابة وتجي بوجهي ونجي دان وياك. شو الفائدة يعني شلون؟ يعني طقيتها بالطابة بوجهك، شنو؟ شلون نجي ليش نجي يعني؟ اقول لك تلبس الثوب مال امك مال الصلاة. لبس ابوي. ايه. ايه؟ لو انا لو هو. ايه؟ وكانك انا وياك قاعد نتعارك تطقني بالطوبه تجيب وجه ابو دان. ايه؟ ونجي دان وياك. يعني ابوي يجلدني. ايه. اكلت لك انت وياه. لو انا اصور هاي الشيء كانك انت وتقتلني. لا مو كتلة. ها. اجي اطقك بالعتكه بس ما اطقك، انت تحط بعد الصوت يمك. لا شيء. صوت من يمك. الترتيب، باع الترتيب، الترتيب. قاعد نبش. طبعا يا جماعة الخير، مثل ما جاي تشوفون حاطين سيراميك بالقاع وجاي ننقع بيه. طبعا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. الوضعية مثل ما جاي تشوفونها كايسه، وللعلم بسبب هاي الطريقة اللي احنا جاي نسويها نص السيراميك يتكسر. لا طبعا شو نسوي؟ جاي ننقع السيراميك لان درام ماكو وما حد يرضى يعطي درام، فنقعهم تنقيع جو احنا قمنا احنا. فقريات. فقريات، كلها فقريات. الفقرة يبقى فقر. الله يطيح حظك ان شاء الله. شحال الفقير لا يحكي، لا يسوي شيء، لا هو مؤذي، لا يغلط. هذا الناس الطيبين، هذا انسان صالح، انسان من الجنه، يشتغل بتعب، هاي يحل رقبته، هذا الانسان الخير، مو هذا. هذا حتى ما بي بركة، ما شو الخرا. ايه بعد سكان. يكل زكاة. طيني طيني، بذب بذب، ما كلام. عندك رمل هواي؟ اكو اكو، روح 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 جيب، روح روح. ايش تسوي هذا؟ جيب. ترى ما قاعد تاكل، تقول لك حب وتقعد تسوي بيه. ما فاهم، ما فاهم. هسه حط الكلمة بحلقك تحسن. راس اللي ايدك تبكي. الخرا انا بقول لك تمسحه. شنو يسوي؟ والله طقك موتك، والله لا طقك موتك. عوفني، روح عوفني، عوفني بضيمي، روح عني، حل حل. شوف وجهي، شوف وجهي، هذا وجه بني ادم، هذا وجه بني ادم، وجه مسخ. ايش بيه وجهك؟ مكروه مكروه بوجهي. خلقة الله، ايش خلقة الله؟ بوجهي وجهي وجهي. ما هذا يقول لك شو اسمه؟ سويت صوت معك على هيك، سوي هيك. شباب، فصل النت. وخر، شنو وضعك؟ وخر وخر. كل ما نتغدى جاي هذا من ساعة. يدخل. ما والله. تعال سولف سولف. جيب لنا قهوة. من بعد. يو. يلا وين خبو؟ خبو. والوين. الاغراض وايد الغرفة. اي والله اي. للاسف. في شيء ماكو. شنو اليوم؟ شنو السالفة؟ خرب شرفي اذا ابقى بالعراق. وين تودون التصوير؟ للذكرى يوم كنا نبقى مفتي. والله نحط على التلفزيون. صالح.